شوفوا لي هذاك البريوش راهو يشهي، مقطن خفيف ريشه، معمر بالشيكولا. هذا هو اللي يليق لكم في السحور. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم جبنا لكم هاد الوصفة تاع البريوش. c'est bon، من اليوم ما تزيديش كامل تشريه من برا، ديريه في دارك، حاجة نقيقيه على بالك واش فيه، مقاديره مضبوطة، ساهل ماهل ويوجد بالخف ويجيك بزاف بنين. المقادير عندنا لهنايا 200 غرام تاع سكر. هنا شوفوا ماما عبرت لكم بالكاس au même temps بالميزان، هكا اللي عنده ميزان ميزان، الا عنده ما عندوش يكيل بالكاس. الكاس هذاك سما نص كاس، 200 غرام تاع سكر، مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، مغرفه كبيرة حليب غبرة و la vanille. ولا هنا راهي تكيل معاكم الماء دافي، 200 مليلتر تاع الماء دافي. دوك تشوفوا ما يعادل كاس معمر للفم، هاوليك كاس معمر تاع 200 مليلتر الماء دافي. حطيتكم de côté. راهي وزنت الفارينه 500 غرام، نص كيلو تاع الفارينه. خلطت هذوك المكونات، زادت عليهم حبيبه تاع البيض، وراهي تحسب لهنا 8 مغارف تاع الزيت. هنا شوفوا بنت اختي قريب ما سيحت لها هذاك الزيت كامل. 8 مغارف تاع الزيت، وتزيد معاهم زوج مغارف كبار تاع الفارينه من هذوك 500 غرام، c'est pour ça وزنتهم. وخلطت بال fouet، خلطوا مليح بال fouet. ومن بعد ابداو ضيفوا في الفارينه غير بشوية حتى يعني تتلم لكم، تولي une pâte brioche. الفارينه هنا 500 غرام تقدروا تسحقوا عليها شوية كيما تقدروا، بالك هذيك 500 غرام ما تلحقوهاش سوا سوا. دائما نقول لكم ça dépend كل فرينه وكيفاش، كاين فرينه اللي تشرب كاين اللي لا. حنا استعملنا 500 غرام، زادت شوية برك قسمه طمتها هكاك ونحات هذاك العجين اللي كان في يدها. ها هي ما تعجنها ما والو، طمتها وحطوها تخمر حتى يدوبلا ال volume تاع العجينة. هنا حتجيكم العجينة طرية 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 بالبزاف وما تتلاصقش، تكون طرية mais ما تقعدش تتلاصق. ها هي normal، يعني تقدروا تحكموا فيها عادي. مور ما خمرت العجينة اي جات façonner، façonnage راح يكون ساهل، تقدروا ديروه دوائر، تقدروا ديروا نتوما الشكل اللي تحبوه ديروه. هنا بصح ما حاش تعمر الشيكولا كي يطيب، مور ما يطيب وكلش باش دير له لداخل شوكولا، ماشي هكا في la pâte وتدخلو يطيب، لا لا. هنا شحال دارت من غرام؟ 80 غرام. 80 غرام. هنا شوفوا من 79 ومن بعد تطلع 81، قالت لي هيا 81 هي 80 على جال 1 غرام. المهم 81 غرام نتوما ديروهم كامل des boules ومن بعد روحوا فاصونيوهم، حنا باش نورولكم برك، فهمتوا؟ سما دارت بالوحدة. المهم 80 غرام كيما كنتو تشوفوا في la vidéo. المهم الفيديو راهو يوضح نفسه. بسطتها هكا غير في le plan de travail، ما تسحقوا لا حلال لا والو. ومن بعد بداو اقلبوهم وزيروا، ديروه شغل خبيزه، خبيزه صغيرة، هذا ما كان، وتحطوه في papier cuisson في السنيوه، ومن بعد تزيدوا تخلوه يخمر شوية باش تدخلوه يطيب. هاوليك الشكل تاعو ساهل ماهل، نتوما كو حين تاكلوه ما كوش حين تشبحوه ينتكلوا. هاي زادت معاكم لهنا حبيبه، قلت لكم 80 غرام ووزنوا. تحبوهم كبار زيدوا ديروا 100 غرام، تحبوهم des mini صغار نقصوا الاحجام نتوما كيما تحبوا. المهم الوصفة هذه تاع البريوش هي الصح، يكون ناجح، يخرج لكم الداخل خفيف مقطن ماشي معجن، فهمتوني؟ هذاك هو الصح. من بعد حطوهم هكا كامل استفوهم في السنيوه. اي توري لكم هنا voilà هاي ليك. ودارت زوج، قعدت لها هكا العجينة، دارتهم مدورين voilà هامليك. خلوهم يخمروا، مور ما يخمروا يزيدوا يريحوا شوية. حكمت حبيبه jaune d'œuf مع شوية تاع حليب، ولا عندكم ديروا شوية تاع قهوة ولا la vanille liquide ولا، ودهنوهم من الفوق ودخلوهم يطيبوا حتى يحمروا من التحت، ومن بعد شعلوا لهم من الفوق باش يزيدوا يحمروا كيما العادة، كيما كيطيبوا الخبز، كيما كيطيبوا ال four، كل واحد يعرف ال four ديالو. هاوليك هنايا مور ما طاب الله الله، هذا وين خرجاتو من السنيو، هذا وين خرجاتو plutôt من ال four، راهو سخون خفيف. اي تخير لكم اللي تمسها تلقاها سخونة، اللي تمسها تلقاها سخونة، puisque هذا وين خرجاتو. وعلاش؟ باش دوكا غير تحط الشوكولا تذوب لداخل، فهمتوا؟ مسكينه. المهم تفتحوا وتحط له الشيكولا. كيما تقدروا par exemple ما ديروا له الشيكولا، تقدروا ديروا la crème pâtissière. اللي يحب يدير la crème pâtissière ولا اللي يحب ال brioche ب la crème يدير الحشو كيما نتوما تحبوا. كيما تقدروا تخلوه هكا simple، اللي يحب ال brioche simple كيما ماما تحبوا هكا، ما تحبوا لا بالشيكولا لا ب la crème لا والو، تخلوه سما هذاك le choix يولي ليكم نتوما، الا تحبوا تحشيوه ولا تخلوه هكاك. انا لهنا الاولى اللي دارتها هي توري لكم، نحيتها ودشنتها، قلت لها جيبي لهنا ناكلو، يشهي surtout كي يكون سخون. واش نحكي لكم، تاكلوا وحده زوج تاكلوا ما تشبعوا. و généralement حنايا les Algériens يسحروا بال brioche puisque يقنع. voilà هذه هي، كملت حشاتهم كامل ماما بالشوكولا، فتحت بالواحد وحشاتهم. وشوفوا كي يتفتح، ماهوش يجي معجن ولا في هذيك البابا بزاف لداخل ولا، non au contraire تفتحوا عادي شغل ساندويتش، ودير له هذيك الشيكولا وهذا ما كان وتاكلوه. في la fin كامل حكمت sucre glace، رشاتو من الفوق بال sucre glace باش يزيد يعطي له نظره، en même temps يزيد يمد له goût وكلش، وتاكلوه بصحة ولهنا. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفة وتخلوا لي رايكم في les commentaires، puisque والله غير بزاف هايل، وكيما شفتوا خفيف تمتم يوجد، ما فيهش دلك ولا تعجنيه ولا هذاك اللي تخليه يخمر وحده وزوج، non. شوفوا من الداخل كيفاش يجي معمر بالشوكولا، كيما قلت لكم ماشي اللي تخليه يخمر مرة وزوج، تمتم سما تلمي تحطيه يخمر ومن بعد تشكليه وتحطيه يطيب، وساهل ويجيكم خفيف مقطن. ما عندي ما نقول لكم، شهيناكم في الجنة، ان شاء الله تجربوه. تلاقاو ان شاء الله في وصفات واحد اخرين. تهلاو لنا في روحتيكم وخلونا رايكم في تعليقات، ما تنساوش ال j'aime. سلامه.